السلام عليكم، اهلا وسهلا بصحاباتي الزوينات والميمات الغاليات. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كيف غاديين اختي مع سيدنا رمضان؟ عيتو مازال؟ انا هذا النهار الثاني والله الا عيت، صافي بدا العيا تيبان عليا. والله يقدرنا عليا يا ربي. 30 يوم ما سهلاش واجرها كبير عند الله سبحانه وتعالى. ودابا اختي غنبداو الفيديو ديالنا وغادي نشارك معكم الفطور ديال النهار الثاني. انا دابا كنمونطي لكم هذا الفيديو في النهار الثالث، اليوم السبت، ولكن فيما كنبغي نمونطي سبحان الله عاد كيبان الصداع في الشارع. قلت لكم البنات كنمونطي لكم هذا الفيديو نهار السبت، يعني انا دابا فطرت النهار الثالث، عاد غنحط لكم الفيديو ديال البارح. المهم دخلت الكوزينة نيشان، اول حاجة درت هي خدمت العجانه، عجنت هكا شوية المخمار حيت ما بقيتش كنقدر على خبز الزنقة والو، صافي مع القولون العصبي البنات الخبز الزنقة صافي وليت كنحس بالمصران ديالي غير كيشوف الخبز ديال الزنقة هكا ديال المخبازه كيتخلع. والله الا كيتخلع. صافي دورت العجانه هي الاولى، عجنت هكا شوية المخمار، دزت غادي نصايب شلاض، ودرت بعدا البيض هو الاول كيتسلق كما شفتوا معايا. عاد جيت غادي نسلق هذيك الباربه، واخا بصراحة كان عليا نديرها في الكوكوت بالقشره ديالها بكل شيء، ما عرفتش شنو وقع لي. وقع ليا تنقيتها ما مولفاش لياش، كندير هكا بالقشور ديالها باش كتبقى فيها اللون. دابا ها نتوما غنقطعها وعاد نديرها تسلق بحال كيمشي ليها اللون كتبياض، كاع الفيتامينات كيمشيو. المهم اختي ما علينا، غير قبلوا عليا راه كندخل الكوزينة مدعوقه، صافي عندي ساعتين. هانتوما كنخرج من الخدمة مع 3:30، يعني 4 كنكون في الدار. انا راه في الخدمة جالسة وكنبقى نفكر شنو غادي ندير، غندير هادي غندير هادي غندير هادي، خصني نخرج من الخدمة مبروغراميه وعارفه اشنو غادي ندير. يعني من 4 ل ستة وثلث، دابا كيأذن المغرب مع ستة وثلث، الا ما خرجتش عارفه شنو غادي ندير غندخل الكوزينة وغنبقى غير تالفه. هذا علاش كنبقى شنو غندير شنو غندير شنو غندير، يعني كندخل الكوزينة نيشان صافي كنطلق يدي اختي في الماعن. صافي درت الباربه هي الاولى غادي تسلق. هنا غادي نسلق الروز والبطاطا في نفس الكاسرونه، غندير الروز هو الاول شوية قبل من البطاطا، عاد غادي نزيد عليه البطاطا حيت الروز شوية غادي طياب على كيشد طياب زعما على البطاطا. صافي غادي نكمل هنايا الشلاضه ديالي، غنديرها بالروز وبطاطا والباربه انت يا اختي غتشوفي معايا كلشي في الفيديو. انا خليته لكم كما هو، كما داكشي اللي درت خليته بالترتيب، ما مونطيتش فيه بزاف، ما حيت ما عنديش الوقت فاش نمونطي في الهضرة، عاد مونطي اختي بالفيديو. صافي خليته كما هو. انا لقيت دابا ملي درت الباربه وبطاطا والروز يتسلقوا، جيت لقيت العجينة خمرات ليا شوية، راه غير ما تشداتش ليا هكاك في الفيديو في العجانه. صافي قسمتها هكا على 4، هي راه هاد العجينة تخرج ليا كمية كثيرة، ولكن انا ما عنديش الوقت باش ندير بزاف ديال المخمارات، فهمتوني؟ راه حتى الهضرة كتمشي. ايوا صافي درت هنايا 4 ديال المخمارات، هما راه كانوا يخرجوا ليا 6 ولا 8، درتهم كبار باش ما نوحلش في الطياب وهكاك، وطيبت غير 2 باش فطرنا وجوج بقاو ليا حتى المور الفطور. هنا صافي سخن ليا الماء في الكاسرونه، درت الروز كما قلت لكم هو الاول، غدوز واحد 5 دقائق هكاك ولا 6، وعاد غادي نزيد عليه البطاطا. والبربره درتها في الكوكوت بوحديتها، ما راكم عارفين كتطلق داك الدمايه اختي ديالها. هنا البيض تسلق ليا، عرفتي راه بيه فيها البنات، راه يد هكا ويد هكا. صافي غنمسح العجانه نحيدها باش نقص عليا شوية، نمسح داك ال potager فين غادي نقرص. واخا في الاخر انت اختي بقاي معايا وغادي تشوفي الكوزينة مع المغرب مع 6:30 كيفاش غادي تولي اختي، غير بقاي معايا حتى الاخر ديال الفيديو. المهم يد هكا كما قلت لكم ويد هكا تنشقى وتنطيب وكنمسح، ولكن في الاخر تغلبت صافي. وهنا اختي غادي ندوز نطيب معاكم الطويجيل. كما قلت لكم راه انا يوميا 30 يوم الطاجين كيبقى فوق الطبلة، مسكين كيولي غوت كيقول واك واك عباد الله بارك عليا بدليني. يوميا البنات قليل والقليل الا درت شي حاجة اخرى من غير في الطاجين. الحوت كنديرو في الطاجين، كفته، الدجاج، الحيمه، كلشي كنحضر اختي داك مولاي السلطان ديال الطاجين. صافي غسلته كما قلت لكم راه يوميا يعني كيبقى مسكين فازك. وقطعت المطيشه والقزبره هكا غادي ندورهم في ال hachoir. هاد العام هذا ما درت حتى شي حاجة، قليل درت غير الفلفله كما شاركت معكم في الفيديو اللي فات، الفلفله وشنو اخر، والليمون، مركز الليمون، شي حاجة قليله اللي درتها في الفريغو. بصراحة تغلبت حيت ما درت حتى شي حاجة وما وجدت والو. مولفه ملي كنوجد هكا دغيا كتسخني، ماشي هي كتوجدي وكطيبي من الاول. ملي كيكونوا عندك بريوات في الثلاجة، بزاف د الحوايج موجداهم بعدا كتنقص عليك شوي. اما باش تدخلي نيشان الكوزينة وتوجدي كلشي في دقه، كلشي طري، كلشي صعيب الحال، خصوصا ما كاينش الوقت. يعني ساعتين البنات راه ما كافياكش. وهذا الشيء ما تنديرش الحريره زعما اللي كتشد اليد وما واختي الجهد لا جهد الله، هادشي اللي عطا الله. كنمشي على جهدي صافي. كما شفتوا معايا درت مطيشه والقزبر، هاشيتهم في ال hachoir ودرتهم في الطاجين، ورجعت غادي نشوف المخمر واش خمر ليا، غادي نقرصو باش يعاود يطلع عاوتاني شوية، فهمتوني. غندير بعدا العطريه في الطاجين، ندير شوية ديال الملحة، شوية الكمون، شوية البزار، سكينجبير، تحميره، ولا كانت عندك حك ديال مطيشه هكا شوية مطيشه معلبه صافي، وشوية ديال الزيت، وغادي نخليه كيغلي فوق البوطه. وغادي نرجع لذاك المخمار نقرصو كما قلت لكم، ونخليه شوية يطلع عاد نطيبو. ونتمنى اختي تقبلوا على الفيديوهات ديالي وعلى الاقتراحات اللي كنوجد معكم في الفطور. انا البنات راه كنمشي على قد الجهد ديالي. ماشي طيابه زعما، ماشي طباخه ماهره ولا حادقه بزاف ولا تبارك الله، راه تقدر شي وحده اللي كتفرج في الفيديو ديالي وفين يبان الطياب ديالها قدام الطياب ديالي، وفين يبانوا الشهيوات ديالها. ولكن انا كنشارك معكم، هي كنبارطاجي معكم الاقتراحات وصافي. هنايا دزت عندي خيزو والليمون مطحونين، وزدت عليهم جوج بنانات وتفاحه وفانيا، كيجي عصير بنين وزوين والله الا منعيش. ضروري العصير عندي انا والفلو يوميا، حتى هو بحالو بحال الطاجين. هادو خوت ولاد العم كيمشيو مع هادشي اللي عطا الله البنات. راه شي حاجة اللي كتولي تجيك الطبلة ناقصه الا ما درتيش هذيك الحاجة اللي متعوده انك تحطيها فوق الطبلة ديال الفطور في رمضان. وانا يا اختي جا ولدي كيعاونني، حيت بقى مبرزطني ماما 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 ماما، قلت لي اجي تعاوني صافي. حتى هو عجبو الحال، عطيته بعدا البيض كينقيه ليا. هنايا شوفي اختي la sauce كيفاش جات معلكه ومعسله، تشهي تاكليها هكاك بلا كفته بلا حتى شي حاجة. حتى حسيت بها هكا دارت نص طيبة، وعاد حطيت فوقها الكفتة، عاد ستفت فوقها الكفتة صافي. نقى ليا البيض، قلت لي يلاه حط ليا هكا بريوات وداكشي ديال المعسلات في الطبيصلات، بقى كيعاونني. هنايا راه الكفتة ديالي وجدات، الزيتون مشرمل، شلاضه عاد غادي نخلطها. غادي كما شفتوا فيها الرز وبطاطا والباربه. شفتوا البنات الباربه ملي كتنقى كيتحيد لها القشور عاد كتسلق كتولي بيضة ما كتبقاش حمراء. هادو les quiches ديال البارح بقاو ليا، كانوا بقاو ليا شي 10، كلا منهم ولدي دا منهم المدرسة، وبقاو ليا هاد 6 صافي. سخنتهم الساعة كتاب عليهم المكتوب. نسيتهم في الفران، ما على باليش انا دايرة شي حاجة كاع في الفران حتى كنشم الريحة. وهذه اختي النتيجة مع 6:30. كان قلتها لك اختي، ما تقوليش لي كذبت عليك، هي هذه النتيجة. هذا المسمن كان عندي في الفريغو، كنت كندير به هكا كسكروط، وقيله وجدته الاربع قبل من رمضان، وجدته الثلاث ولا الاربع صافي. بقاو عندي 3، سخنتهم جبدتهم من الفريغو، كملت ليهم الطياب، كان فيهم غير نص طيبة. وهذا اختي هو الفطور ديالي اللي وقفت عليه من 4. نتمنى تقبلي عليا. وما تنسينيش اختي من التشجيعات ديالك، واخا غير commentaire زوين فيه قليب، وتابوني معايا في القناة باش اي حاجة حطيتها واي حاجة شاركتها معكم توصل اختي حتى لعندك، وتشاركي معايا انت الاراء ديالك في الكومونتيرات. والله يقدرنا يا ربي باش ندوزو هذا الشهر بخير وعلى خير وبصحيحتنا، لينا ولوليداتنا والوالدينا والعز ما عندنا. ويقدرنا الله على اننا نقوموا بالصلاة ونبعدوا على النميمه، نبعدوا على الحوايج اللي هما خايبين. راه الشهر عظيم عند الله سبحانه وتعالى، يعني ما نضيعوش. كفاية بارك دوك الاعوام ودوك السنين اللي ضيعناهم، ربما كنا ما كنعرفوش، ربما كنا كنتهاونوا كنقولوا راه عادي. شونا ولدي راه كيسلم عليكم وكيقول لكم مبروك عواشركم ورمضان مبارك سعيد، وضروري من الروينه ديالهم. دابا راه غادي نحيد غير التليفون، ما نعاود لكمش الطبلة كيفاش غادي تولي، غنوليو حاطين كلشي الوسط. غادي نولي كلشي دافعه الوسط باش ما يقرب ليش، انا عطية داكشي اللي غادي ياكل كله غادي يرونو. قلت لكم البنات كفاية داك السنين زعما اللي دازوا. مع انا دابا في العمر ديالي 30 عام، والله البنات الا ندمت على بزاف ديال الحوايج، ومنهم اول حاجة قسما بالله البنات هي الصلاة. انا من النوع اللي كنصلي وكنقطع، ما غاديش نكذب ونقول انا كنصلي، وكنتمنى اننا نحفزوا بعضياتنا. و اش غنقول لكم، مشات ليا الكلمة اللي كنت باغا نقول لكم. المهم نخلي هذيك الكلمة، نحفزوا بعضياتنا اننا نصلي وما نقطعوهاش، وتكون ان شاء الله هاد الشهر هذا بداية لينا كاملين باش نبدلوا شحال من حوايج فينا خايبين انهم يوليو زوينين. وما نظنش كاين شي حد ما عارفش هاد الحوايج اللي فيه خايبين وهاد الحوايج اللي فيه زوينين. كل واحد عارف العيوب ديالو، كل واحد عارف الحوايج اللي كيتميز بهم. وهنا البنات من بعد ما فطرنا، اللهم ايدي مع نعمه واحفظها من الزوال يا ربي، كل واحد خيره في دارو. غير كان كما قلت لكم غير كنشارك معكم هكا افكار اللي هي بسيطة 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 بزاف. صافي جمعت الطبلة، غسلت الميعنات، هانتوما غادي تشوفوا الكوزينة ديالي كيفاش رجعتها. جيت من طبيعة الحال نصلي المغرب والعشاء ونقرا شوية ديال القران. كما قلت لكم البنات هذا الشهر عظيم عند الله سبحانه وتعالى، واحسن دليل باش يبين لنا الله سبحانه وتعالى ان هذا الشهر فيه شحال من حاجة اللي هي غادي تبدلنا. بحال مثلا البنات السحور، يعني كنوضوا كنتسحروا، وعلاش؟ باش ناكلوا، كنخافوا من الجوع، وهذا راه دليل اننا قادرين نوضوا نصليو الفجر ومع ذلك ما كنوضوش. التراويح يعني كنصليوها في رمضان، كنصليوها كاملة. هادشي كيبين لنا اننا يعني نقدروا نوضوا نقيموا الليل بلا رمضان. وعاد الصيام، بزاف الحوايج كيبين لنا بهم الله سبحانه وتعالى اننا قادرين نديروهم حيت كنديروهم في رمضان، كنلتزموا بهم وكنديروهم مزيان، وبلا رمضان ما كنديروا حتى شي حاجة. ونرجعوا اختي الفيديو ديالنا والشقه ديالنا والحداقه ديالنا، هذه غير كتنبيه مني وصافي. انا راه شحال من حاجة متهاونه فيها، غير ملي كنتفرج هكا حتى انا في شي فيديو وكتحفزني فيه شي youtubers وتنقول بصح هاد عندها الحق، خصنا نديرو هادي وخصنا نديرو هادي. حتى انا كاقتراح مني كنبغي نشاركو معاكم باش حتى نتوما لا شفتوا الفيديو ديالي اختي تكونوا في حالي ونتعلموا من بعضياتنا. الانسان ما حدو كاين في هذه الحياة الا وباقي غيتعلم وباقي غيستافد ويشوف شحال من حاجة. هنا البنات تحت من شوفوا راه غسلت المواعن، جففت، مسحت ال potager بجافيل، مسحت الماكينة الصابون، العجانه، مسحت هذا، غسلت الفورنو. ما نحاولش لكم البنات، كرمت الكوزينة مور الفطور واحد الكرمة ديال تبراد القلب. هنا البنات تحت من la hotte ما عنديش الفورنو، استغليت هذيك البلاصة ودرت فيها هكا واحد الخشبة، واي حاجة بقات ليا من الفطور كنحطها تما. غتقولوا لي علاش؟ حيت مور ما كنجمع الدنيا وكنغسل الماعن وكيبقى ليا داكشي من الفطور وكنحطو تما، كيمشي راجلي للتراويح كيجي كيبغي ينقب هكا شي حاجة كيلقى كلشي محطوط تما، كنغطيه وكنخليه. عاوتاني انا ملي كنبغي كنعس ولادي وكيجيني الجوع كنوض ما كنشعلوش الضو ديال الكوزينة، كنشعل غير الضو ديال la hotte كما وريتكم دابا. كنبقاو اختي ناكلو بالتخبيه. الدراري عندي غير كنشعل الضو كينوضوا.